عسلامتكم الناس الكل ومرحبا بكم معايا في وصفة جديدة على قناتي. إن شاء الله يا ربي الفيديو هدية تلقاكم في أحسن الأحوال وفي ظروف جيدة وفي صحة طيبة. رمضان ما شاء الله ما بقى فيه ما مازال 10 أيام ديجا تعداو. العباد بدات تتعب شنو باش نطيب، شنو هذه طيبتها هذه ما زالت. هذاك علاش اليوم حبيت نشارك معكم وصفة متاع الكانالوني باللحم مفروم. أما قبل هدايا تتكرموا اللي مازال ما اشتركش في القناة يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل فيديو نهبطه جديد، ويضغط على زر الاعجاب، ونمشيو مع بعضنا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. اول حاجة باش نحطوا شرط زبدة باهية خليوها تذوب، نزيدوها راس بصل ما يكونش مقصوص خشين، كعبة فنارية محكوكة جويدة. باش نحط اللحم مفروم، نحاول نحلو اللحم مفروم هذايا، نحاولوا نحلوه في الزبدة، ومن بعد نزيدوه الفحل الكل، ملح، فلفل اكحل، فلفل احمر، شويه هروس، سكنجبير، تابل، والثوم بالطبيعه. باش نخلط الفاح اللي قلت لكم عليه شويه باش يذوب مع اللحم مفروم. من بعد باش نزيد معجنوس مقصوص جويد باش ما يطراش، باش ما يظهرش في وسط الحشو نتاعنا، و3 سنين ثوم. خلطوا الكل مع بعضهم توا مليح مليح باش اللحم مفروم الكل ياخذ داك الفاح والثوم والمعجنوس. نزيد حبة كريم فريش، كما تلاحظوا الحشو نتاعنا ما فيهش ماء. شوفوا كيفاش دريتو كيفاش. المرحله هذه باش نسكر عليه الغاز وباش نخليه يبرد. بعد ما بردت الحشو نتاعي باش ما يبداش الفيديو طويل، انا بديت ديجا نعبي كيف ما قاعدين تشاهدوا، وهذا باكو كامل، وتو باش نزيد باكو اخر خليته باش تشوفوا معايا كيفاش باش نعبيهم. هذايا اللي انا قاعده نخدم به توا، باكو الكانالوني نتاع ورده، هذايا المقرونه محشيه. دونك شنو نعمل؟ ناخذ كعبه الكانالوني كيف ما هكا ونبدا نعبيها بالحشو جيست هكا شويه. الحقيقه انا راني ما نعملش الكل بالمغرفه، نعاون بدايه جيست من الاول نخدم بالمغرفه باش تقعد الكعبه تقعد نظيفه كيف ما قاعدين تشاهدوا هكا. كي نحسها تعبات منا نقلب، نشدها من اللوطه، نكمل نزيد نرص من هنا باش تجي محشيه بالقدا، تجي معبيه بالحشو. فوالا كيف ما هكا
كهو ونحطها معهم. راني انا مسمطهم، مش فما شكون يسمطهم قبل، انا نحبها هكا يابسه باش في التطييب تجي قد ما تتحلش ما حد شيء. دونك باش نستمر بالطريقه هذه لين نكملهم الكل. وهنا بعد ما كملتهم الكل حضرت صوص بشاميل، حضرتها ثقيلة شوية. باهي خديت المول. اول حاجه عملتها اني انا عملت هكا كيما تراو شويه صوص بشاميل في القاع متاع المول متاعي، باش تجي الكعبات متاع الكانالوني يجيو راويين من اللوطه زاده. من بعد بديت نرصف فيهم كيما قاعدين تشاهدوا. حاولت نزرب الفيديو باش ما يجيش طويل برشا. حاولت نرصفهم وحده بجنب الاخرى. هوني مالوغوزمون كل مره تقعد لي طرف كوان هكا فارغ، على خاطر المول متاعي جات كي نحطهم بالطول والا بالعرض ديما باش تقعد بلاصه فارغه. اما في الطاق اللي بعدها نحاول اني نعبيها. بعد ما حطيت الصفه كانالوني حطيت فوق منها كيف شويه بشاميل. حطيت جبن مرحي. جبن حاولوا تختاروا نوعيه باهيه. انا خديت غاديكا 4 فروماج. كيف توا نزيد في صفه اخرى كانالوني كيف ما قاعدين تشاهدوا. البارتي هذيك اللي قلت لكم فارغه جاتني من الشيره اليمين، توا بديت من الشيره اليمين باش تتعبى. باش هي الحكايه هي بيدا بون باش تجيني في الشيره اليسار، اما مش باش تطرى على خاطرها باش تتعبى بالكريم بالصوص بشاميل. سامحوني. كيف بعد ما كملت الكعبات الكل هوني حطيت الكريم فريش كريم، حطيت الصوص بشاميل سامحوني الصوص بشاميل حطيتها لهنا بزايد. وتوا باش نعمل فرشه اخرى باهيه بتاع الجبن المرحي، ومن بعد باش ندخلها للفور. باش نحل عليها من اللوطه. ومن بعد كي تطيب شويه من اللوطه وقتها باش نحل عليها من الفوق. هي راهي ما تقعدش برشا وقت، تقعد ماكسيموم 45 دقيقه. وهذه هي الكانالوني نتاعي بعد ما خرجت من الفور. لهنا خليتها باش تبرد شويه باش نجم نقصها ونوريكم من الداخل كيفاش جات. الحقيقه انا ننصحكم باش تجربوها، وصفه سهله ماهيش صعيبه، واللذه فوق ما تتخيلوا. ريحتها بنينه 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 ومطعمها ابن. وكما تلاحظوا زدت شويه حبق فوق منها بعد ما خرجتها من الفور. زدت شويه حبق مش برشا من الفوق، منها على الديكوراسيون ومنها يسيب المطعم نتاعو في الصوص الفوقانيه في الصوص بشاميل من الفوق. ولا هنا بعد ما خليتها بردت شويه قصيتها، حبيت نوريها لكم من الداخل كيفاش جات كيفاش تقعد طبقه طبقه. شوفوها لا هبطت على بعضها لا حتى شيء، عاليه ومرتوبة. كانت هذه الوصفة متاعي معكم اليوم، نتمنى أنكم تجربوها وتخليوا لي رأيكم في التعاليق. ونتلقى أنا وياكم إن شاء الله في فيديو آخر مع وصفة أخرى، ونقولكم في الأمان.